بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة، غادي نخدمو دابا هاد التمرين اللي هو في درس RLC. كما كنشوفو التمرين يتكون المتبدل حر من مكثف مشحون سعته C ووشيعة معامل تحركها L ومقاومته مهملة. ديال الوشيعة هي اللي مهملة وموصل أمي R هي ضرة RLC. يمثل الشكل الجانبي تغيرات الشحنة Q التي يحملها أحد البوسين المكثف دارو رصيد تبدل بين المكثف، حيت هذا ديال المكثف. في اللحظة تي إيكال زيرو كيكون عندنا المكثف دو واحد الشحنة، وعاد تما كيوقع تفريغ ديال المكثف مع الوشيعة اللي كيعطينا هاد المنحنى شبه دوري. السؤال الأول بحال الأسئلة اللي كيتحط مكيتعاودوش. حدد مبيانيا الدور تي. مبيانيا الدور تي هو من أقصى قمة حتى من هاد القمة حتى القمة اللي تبعها، هكا كنحسبوه. أوجد المعادلة التفاضلية التي يحققها الشحنة في حالة مقاومة مهملة. تحقق أن حل المعادلة وتحديد تي زيرو وحسب الدور تي زيرو قارنه مع شبه الدور تي زيرو مبياني حسابيا، والتي هو اللي مبيانيا هو هاد التي قارنو واش بحال تقريبا. ما الفرق بين حل المعادلة التفاضلية والمنحنى وما الى ما يعزو هذا الفرق. هادشي كان ان شاء الله غادي نخدموه في هذا الفيديو. دابا غادي نشوف السؤال الاول. حدد مبيانيا شبه الدور تي. كيفاش نحددوه مبيانيا؟ اي شبه الدور تي باش نحسبوه مبيانيا هو كنشوفو هاد القمه هادي حتى هنا هي شحال، ولا هادي لهادي ولا لهادي لهادي ولا لهادي لهادي ولا لهاد البلاصه لهادي لهادي ولا هاد البلاصه حتى هنايا. المهم كنشوف فين بغينا نشوفو حنا هنايا إلى صفر، هذا 10 غادي يمشي لنا هنا 5. ولا نشوفو هاد البلاصة اللي معروفة حيت عندنا هنا 0 5 10 15 20. صافي نمشيو حنا لهادي هنا غادي نشوف شحال كاين. زيرو غادي يمشي نضرب لنا الدورة حتى هنايا، يعني شحال كون تدريجة كتحدد لنا واحد. يعني من هنايا هي 4 كيبقى لنا واحد هو 5. غادي نشوفو عاطي من هنا 20 حتى هنايا. هاد البلاصة 25 يعني تكون هنايا 4. صافي غير من خلال المحلل نبين. إذا تي مبيانيا هو 4 ملي سكوند، هي 4 في 10 أس ناقص 3 سكوند. هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني. أوجد المعادلة التفاضلية التي تحققها الشحنة Q في حالة التي تكون فيها المقاومة مهملة. يعني ما عندناش مقاومة، غنشوفو دابا ما كاينش مقاومة، يعني غادي يكون عندنا غير واحد سي وواحد ال وفي التمرين قالك أن المقاومة ديال هاد الوشيعة مهملة، يعني عندنا غير سي كيو كيساوي سي بلس سي. بصفة عامة سي اللي هي سي كيساوي كي سور سي، وعندنا هاد ال التوتر ديال ال اللي كيساوي لا ال كتساوي ان دي اي سور دي تي. وهادي باش نفهموها مزيان هي او سي كتساوي كو سور سي. هاكا غادي نبداو بها وغادي نخدمو بهاد الطريقة. حسب قانون إضافية التوترات كنقول هنا او سي زائد او ال كتساوي زيرو. صافي قانون إضافية التوترات يعني او سي هو كيو سور سي زائد ال ال هي ال دي اي سور دي تي إيكالا زيرو. عندنا اي شحال كتساوي هي دي كيو سور دي تي، يعني عندنا دي اي هو الديريفي الثاني ديال كيو، يعني كيو سور سي زائد ال هاد ال نعوضوها بدي كيو
دي دي كيو سور دي تي. هاد الاي يعني عطنا الديريفي الثاني ديال دي دي كيو سور ديريفي تي او كاري كيساوي زيرو. دونك كيو كيساوي، غادي نخرجو هذيك ال سي، نخليو هذا كيو زائد، غادي نقسموها على ال ونردو هاد ال هنايا، غادي يخرج لنا هنا ال سي، هذا هو دي دي اي كيو كاري سور دي تي إيكالا زيرو. هذا هو حل المعادلة التفاضلية بصفة عامة. قانون إضافية التوترات كنشوفو او سي او سي او ال، او سي زائد او ان كيساوي زيرو. علاش قلت الاو ال هي ال دو دي سور دي دي، حيت قال لك في التمرين ان المقاومات الواسعة مهملة، يعني هنا راه خصنا نديرو بلوس الار فوا الاي، وهاد الار إيكال زيرو، دونك هذا كامل كيساوي زيرو. غادي نمشيو للسؤال التالي. تحقق أن كيو دو تي يساوي كيو ام كوس غاسين دو بي سور تي دو تي، حيث أن تي زيرو يساوي دو بي غاسين ال سي، تشكل هذه حلا للمعادلة. كيو دو تي كيساوي كيو ام كوس دو بي سور تي زيرو دو تي. صافي، دابا غنديرو هذا عندنا دي دو اي، خصنا نديرو الاشتقاق الاول والثاني، هذا دي دي كيو. دونك دي دي كيو دو تي سور دي تي كتساوي هي كيو ام دو بي سور تي زيرو، الاشتقاق ديال الكوسينوس كيعطينا موان سينوس، كيخرج موان هنايا، هي سينوس دو بي سور تي زيرو دو تي. صافي، نديرو الاشتقاق الثاني ديال دي دي كيو سور دو تي كتساوي هي موان الاشتقاق ديال سينوس اللي هو كوسينوس، هي كيو ام غادي يخرج لنا عاوتاني هذا هي دو بي سور تي زيرو، غادي يخرج لنا يعني هذا كامل او كاري في كوس. هذا غير الاشتقاق، الدرس ديال الاشتقاق ديال الماط، ماشي شي حاجة قاصحة. كنديرو البريم ديال اكس يخرج لنا هذا، كيبقى تي كيخرج دو بي سور تي، كنضربوها هنايا يعني دو بي سور تي كله كاري، هي كي دو ام. كي دو ام كنعوضوها هنايا، كي دو تي هي هادي، دونك هي هادي غيبقى لنا هنا واحد على ال سي دي دي كيو، تخليها كما هي، ولا نكتبوها معليش، كيو ام كوس دو بي سور تي زيرو دو تي. صافي، زائد الاشتقاق الثاني ديالها، زائد هذا كامل اللي هو ناقص كيو ام دو بي سور تي كل كاري كوسينوس دو بي سور تي تي زيرو دو تي. عندنا واحد التعميم كيو ام كوس دو تي اللي هو كيو ام كوس دو بي سور تي دو بي سور تي زيرو فوا تي، اللي يبقى لنا هو ان سور ال سي موان دو بي عامل لي تي زيرو كل كاري كيساوي لنا الزيرو، حيت باسكو إلا عملنا كيو ام كوس دو بي على تي زيرو دو تي وعلى كوس دو بي تي زيرو دو تي كيو ام، هادشي كامل كيساوي الزيرو. يعني شنو كنقولو في الماط؟ هنا عندنا ا عامل لي بي زائد سي كتساوي زيرو، يعني كنحيدو حنا هاد ا كنقولو بي زائد سي كيساوي لنا زيرو، ونحددو ا بي ولا سي، و ا كيمشي، داكشي علاش حيدت انا كوس كيو ام كوس دو بي سور تي زيرو دو ال، وهو اللي حل المعادلة، هو هذاك النيت، هو اللي طلب لنا حتى في التمرين. على حيدتو حيت هو كيدير تي هو حل المعادلة، المهم الأول جاوبنا عليه، بقى لنا دابا نحددو هاد تي زيرو باش كيخرجو هاد تي زيرو من هذا. واخا نجي نكملها هنايا، شحال لقينا؟ هي واحد على ال سي موان دو بي سور
تي زيرو كل كاري إيكال زيرو. غنردو هداك من هنا اللي هو ان سور ال سي إيكال دو بي على تي زيرو. هذا او كاري تي زيرو او كاري. دونك غنردو هادشي حسابيا ماتيماتيك. هي تي زيرو او كاري كيساوي ال سي دو بي كل كاري. نحيدو حنا هاد الراسين ديال بي، كنحيدو هادو كاري كندير هنا الراسين وهنا الراسين، يعني تي زيرو كيساوي لنا الراسين مع او كاري كيبقاو لنا دو بي راسين ال سي اللي هي هادي كيبغينا تي زيرو دو بي غاس جذر ال سي. صافي. وحسب الدور تي الخاص، وحسب الدور الخاص تي زيرو وقرروا مع شي الدور. سبحان الله تي زيرو ما هو تي زيرو هي نعوضو دو بي غاسي عندنا ال هرني 0.40 و سي 1 ميكروفاراد، هي 1 في 10 أس ناقص 6. غنديرو الكالكول. نشوف الكالكول. تعطي 3.97 10 أس ناقص 3 سكوند. صافي. دونك تي زيرو نحولوها ملي سكوند هي 3.97 ملي سكوند، و تي اللي حسبناها ميديانيا شحال لقينا فيها الوقت حقي هي 4 ملي سكوند، يعني تي زيرو كيساوي تقريبا تي. صافي. هذا حسابيا وهذا ميديانيا قلنا هنا 4. بالنسبة للسؤال ما الفرق بين حل المعادلة، ما الفرق بين احسب الدور وقارنه مع شبه الدور. صافي. ما الفرق بين حل المعادلة التفاضلية والمنحنى الممكن في أعلاه. صافي. حل المعادلة التفاضلية شو قلنا عليه؟ شحال هو كي دو تي كيساوي كيو ام كوس دو بي على تي زيرو دو تي. هذه دالة دورية. صافي. هاد الحل ديال المعادلة هو دالة دورية، حيت كيو ام كوس دو بي سوغ تي زيرو. بحال نقولو هاكا كتحافظنا عن الدور ديالها، ما كيهود ما كينقص، يبقى ثابت. دالة دورية هي نقص، يعني نبدا من هنا أعلى قمة حيت هي كوسينوس في كيو ام، يعني دا هو كيو ام. كيو ام دي زيرو في اللحظة زيرو كيساوي كيو ام وهي غادية، هذا هو كيو ام، القمة هي كيو ام. صافي. والمنحنى هي دالة شبه دورية. المنحنى كنشوفو المنحنى أن المنحنى اللي عاطينا في التمرين شبه دورية، هو هادي هو كينخفض حيت القمة عندو حتى هو كيو ام. هذا هو الفرق بيناتهم. قالك إلى ما يغزي هذا الفرق. هذا الفرق علاش؟ شنو هي الدلالة ديال هذا الفرق هذا اللي كاين بين هذا المنحنى وهذا المنحنى؟ يعني هذا في محل المعادلة التفاضلية عندنا واحد الدالة اللي هي دورية جبرية ثابتة، ما عندهاش شي انخفاض لا شي ارتفاع، وكنشوفوا ان المنحنى عطيك واحد الدالة دورية شبه دورية غادي وهي كينخفض. شكون علاش زعما هذا كينخفض وهذا ما كينخفضش؟ هذا الانخفاض كيدل على ديك الطاقة الخمود ديال ال سي. صافي. يعني تبدس الطاقة من خلال مفعول الجمع بسبب المقاومة. تبدس الطاقة من هنايا هذه واحد التبدد ديال الطاقة، هنا واحد التبدد ديال الطاقة، هنا واحد التبدد ديال الطاقة، وهنا واحد التبدد ديال الطاقة. حيت من وحدة عن وحدة غادي يكون التبدد ديال الطاقة، حيت واخا إلا بغينا نكتبو الشكل صحيح
هذا هو سي وهذا ال. واخا قلنا في الوشيعة الار ديالها مهملة تساوي الصفر، ولكن راه بهاد الخيوط الأسلاك الرابطة راه عندهم مقاومة. يعني قد يكون لنا واحد المفعول جول. خصنا تكون عندنا أسلاك مثالية وتكون عندنا واحد الوشيعة اللي هي مثالية، وهاد السلك مثالي، باش ما يكونش عندنا واحد التبدد ديال الطاقة بصفة نهائية. بأي حاجة ما يكون عندنا واحد التبدد ديال الطاقة تما نحصلوا على واحد الشكل اللي هو دوري منقاد. ولكن في الواقع عندنا ما عندناش شي وشيعة مثالية ولا شي أسلاك مثاليين. داكشي هو اللي كيخلينا نديرو الصيانة. حيت قلنا في الدرس قبل كنديرو الصيانة هو واحد الجينيراتور هنا آخر. يعني داكشي اللي مشى لنا في تبدد الطاقة هاد الجينيراتور كيعطيه لنا. داكشي هو اللي كيخلي هاد المحال ثابت. صافي، هذا هو الصيانة. قرينا في الدرس هو اللي كيخلي هاد المحال. يعني ديك الطاقة اللي تبدد ديال الطاقة في الأسلاك ولا في الوشيعة ولا في المكتف ولا في هاد السلك كيعطيه لنا هاد الجينيراتور، وكيخلي ديما هاد الشكل المنحنى دوري. يعني الطاقة اللي كتضيع كيعوضها. شكرا للمشاهدة.